واش رايك في النوادي الجزائرية اللي راهي تدفع اموال باهظه باش تستقدم لاعبين؟ إي دوك كيفاه تدفع اموال باهظه باش تشري les joueurs والمدخول يكون ناقص يا اخي. تسمى لازم يزدموا فيه، تسمى لازم يريقلوا les stades، يريقلوا، عاودوا يديروا البث عالمي هكا، تسمى باش يجيو منه من يشريو الاخر، يشريو les matchs هكا كلش. ثاني كيما واش حنقول لك، ثاني كيما هذو تاع الجزائر هنا، كيما l'équipe nationale وهذو المولوديه الاخرين، ما يديو غير تاعكم تاع الشمال. كيما حنا لهي في باتنا شاويه ما يديوش من هي، ما يديوش من تحت. عندنا هنا les joueurs قويين بزاف بصح ما يدعموهمش بزاف. تا يوصل niveau عالي، من بعد يجي داخل يجي واحد يقول له دخلت بالمعرفه، يقول له دخلني بابا. هذه صرات لواحد صاحبي لا بها شي ما تصلحش.